لو رحنا على الدرافتس بلاقيه كاين مجهز الايميل وجاهز انه نبعته، انه ما بعتوا لنا كل شيء زي ما احنا طالبينه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بهاي الحلقه راح نضرب اكثر من عصفور بحجر واحد. راح نجرب اوبوس 5 زي ما انتم ذكرتوا لنا بالتصويت الماضي على قناه اليوتيوب. راح نعمل ايجنت بكلود. كثير ناس حكت لي احنا بنعرف نستخدم كلود بس ما بنعرف نعمل فيه ايجنت. راح نحكي شو هو الايجنت، راح نعمل ايجنت من غير ما نستخدم كود، وراح نطبق هذا الحكي في تطبيق عملي على السبلاي تشين او سلسله التزويد. مشكله عمليه بواجهوها كثير من الاخوان اللي بيشتغلوا بموضوع السبلاي تشين. حلقه ان شاء الله راح تكون مليئه بالمعلومات، تابعوها بعد مقدمه القناه. في البداية وقبل ما نبدأ لا تنسوا الاشتراك في قناة ذكاء اصطناعي عربي، وقناتنا على التليجرام فيها الأخوة بتشاركوا بآرائهم وخبراتهم، وكذلك قناتنا على الانستغرام بتنزل فيها 3 إلى 4 من أهم أخبار ال AI يوميا. ونبدأ بسم الله. نبدأ أول إشي نحكي شو هو الايجنت، شو هو وكيل الذكاء الاصطناعي بشكل مبسط وعلى السريع. الايجنت هو عبارة عن LLM بيحتوي على قدرة الريزنينج، التفكير، عنده ذاكرة ميموري، وبيستخدم أدوات. لما نحكي أدوات هون ممكن تكون مثلا وصول للإنترنت، ممكن بحث على الملفات اللي عندك على الجهاز، ممكن مثلا تربطه مع ايميل بجيميل زي ما راح نعمل اليوم، تربطه مع اكسل. فهو عبارة عن اعطاء ايدين ورجلين وقدرات لللارج لانجويج موديل او LLM اللي هو نموذج الذكاء الاصطناعي. هذا هو الايجنت بكل بساطة. وقدرته على التفكير تقدر تعطيه برضه القدرة على اتخاذ قرارات، وهذا شيء مهم ولازم الواحد ينتبه عليه بموضوع السكيورتي، انه ما يعطيه ياخذ قرارات ممكن تأثر عليه سلبا من غير ما يكون عامل له فحص بشكل كافي. هيك ملخص شو هو الايجنت. فالايجنت اللي راح نبنيه بكلود اليوم راح يعالج مشكلة في سلسلة التزويد. سلسلة التزويد عادة تبدأ من التخطيط، البلانينج، بعدين بنعمل سورسينج انه بنجيب المواد الخام. مثلا من المواد الخام بنبدأ بعملية التصنيع، ميك وديليفر وريتيرن إلى آخره. هلا في عملية جلب المواد الخام اللي احنا بنسميها سورسينج، هون عادة نطلب من مزودين، نبعث لهم طلب بدي منكم مادة خام معينة، بنستقبل هاي المادة الخام، بنبعث لهم فاتورة. كتير من الأحيان وهي هي المشكلة إنه بيبعثوا لنا إشي تاني أو بيبعثوا لنا أشياء بقيمة مختلفة عن المكتوبة بالفاتورة. وهذا هون بنحتاج عملية ماتشنج، مقارنة ومقاربة ما بين الإشي اللي طلبناه والإشي اللي هم بعتوه. هاي العملية كتير من الأحيان بتتم بطريقة يدوية ومتعبة. فهون بيجي دور ال AI اللي راح نعمله اليوم، ال AI agent بقرأ، بقارن، وبحدد لنا هل استلمنا نفس البضاعة اللي بالإنفويس ولا غيرها، هل استلمناها بنفس السعر ولا غيرها إلى آخره. فلازم هون نعمل ماتشنج ما بين الأوردر والاشياء اللي استقبلناها والاشياء اللي موجوده في الفاتوره. هلا كيف هذا الايجنت ممكن نعمله في كلود؟ حكينا بذكاء اصطناعي عربي اكثر من مره كيف هاي الاشياء ممكن نسويها. خلينا نعيدهم بشكل سريع. اول طريقه برمجيه عن طريق استخدام كلود ايجنت SDK اللي سوفت وير ديفلوبمنت كيت. ما راح نطبقها اليوم لانه اليوم هدفنا للناس اللي عن جد بيستخدموا السبلاي تشين اللي هم عاده الناس غير تقنيه. هلا بطريقه اخرى اللي هي طريقه استخدام الروتينز، ممكن نحكي عنها بحلقه منفصله ان شاء الله. هنا برضه مش تقنيه كتير لكن بتحتاج فيها انه يكون في عندك ريبوزيتوري وجيت هاب والامور هاي. فهاي الطريقه برضه بتزبط لكن لازمها شويه امور تقنيه. الاشياء التنتين اللي حكينا عنهم ومناسبين اكثر موضوع البروجكتس وموضوع الكلود كوورك اللي هم حكينا عنهم بحلقه ماضيه. واليوم ان شاء الله رح نستخدم كلود كوورك علشان نبني الاي اي ايجنت تبعنا. واخر شيء في طريقه برضو انا لطيفه بس ما استخدمتها، بس بعمليه البحث بهذا الفيديو وجدتها، انه استخدم سلاك. سلاك هو برنامج تواصل كثير ناس بيعرفوه، انا شخصيا استخدمته بجوز قبل 5-6 سنين وما حبيته فما بستخدمه الصراحه. لكن في طريقه انك تنادي كلود من جوا سلاك وتبني اي اي ايجنت. الصراحه هي يعني ممكن تكون موضوع لحلقه قادمه ان شاء الله. فاليوم هذا ان شاء الله راح نعمله عن طريق كلود كوورك. نيجي على كلود. لما تفتح كلود وتشبك عليه بالاكونت تبعك، خلينا نختار هنا اوبوس 5 اللي هو نموذج اكثر من كافي للمهمه اللي بدنا اياها اللي تعمل ماتشنج. خلينا اختار فولدر هون بأشر على وين انا بحتفظ من الملفات تبعتي. خليني افتح لكم هذا الفولدر. شو فيه؟ هذا الفولدر فيه البيرشيس اوردرز اللي بعتناها للسبلاير تبعنا، للمزود تبعنا، عباره عن 5 بيرشيس اوردرز بنسميهم احنا باختصار شو احنا طالبين منه. فطالبين منه هون مثلا يبعث لنا ستيل براكت 40 ملم جالفانايز 200 وحده، والسعر تبع الوحده 3.52، وهذا طبعا عملية الضرب بين التنتين. نفس الشيء MA8 هيكس بولت اللي هو البرغي هذا، وطالبين منه 1000 وحدة بسعر 12 سنت، فبطلع $120 مثلا. وهكذا هذول هم البيرشيس اوردر اللي احنا طلبناهم من المزودين. وهاي الفواتير اللي هم
راح يبعثوا لنا اياها. انا عملت لهم سيميوليشن، بس بعد ما يزودنا المزود بالمواد عادة ببعث لنا فاتورة. هاي الفواتير اللي راح يبعث لنا اياها المزود. بعدين عندنا فولدر هون في الجودز ريسيفد، المواد اللي احنا وصلتنا، لانه مشكلتنا في سلسله التزويد مش دائما المواد اللي طلبناها هي المواد اللي وصلتنا. فبهاي الحاله مثلا المواد اللي وصلتنا عباره عن الستيل براكت جالفانايز 200 والام 8 1000، هذا مكافئ للفاتوره. هاي هي الحاله الطبيعيه بس مش دائما بتصير. علشان هيك انا عامل بالمثال اللي احنا مجهزينه انه يكون في عندنا مس ماتش، الفاتوره رقم 5 والجودز ريسيف رقم 5 في بينهم تضارب. خليني اوريكم اياه. فهي الانفويس مثلا رقم 5 طالبين منها شيت 2 ملم، هاي حجمها 500 شيت 18 ونص، بينما الجودز ريسيف بهاي الحالة الأشياء اللي استقبلناها 300 وليس 500. لاحظتوا؟ وعامل هنا تو فولدرز، واحد راح يدخل فيه الأشياء اللي صار في بينها توافق والأشياء اللي صار فيها اكسبشن. طبعا هذا الحكي عادة ما بيكون على فولدر هيك، بيكون مربوط بي ار بي سيستم، بس عشان السيميوليشن بهاي الحلقة استخدمنا الفولدر هذا بس علشان نوريكم كيف الايجنت بيشتغل. فالمزود راح يبعث لنا ايميل في الانفويس هاي الفاتورة للجيميل تبعنا. مثلا بالجيميل في له هذا الايميل بصير له ليبل اسمها account payable AB incoming. كل يوم مثلا على الصبح كلود بشيك على الايميل هذا، بقرا الانفويسز هاي، بقرا الفواتير هاي وبعملها ماتشنج مع الاوردرز والريسيفبلز وبصنفهم لماتشد او اكسبشن. هذا هو اللي راح يعمله الايجنت بكل بساطه. فبرجع كلود كوورك، بكبس على الكبسة الزائد هاي وبضيف كونكتور، بحكي له اد كونكتور وبراوز كونكتورز. من هون بختار الجيميل وبكبس على كونكت، بحكي لي اي ايميل بدك تختاره، بختار الايميل اللي انا بستقبل عليه الفواتير. فانا عندي هذا الايميل عامله علشان استقبل عليه، حاطط فيه ليبلز. من هون بكل بساطه تكبس على بلس وتضيف الليبلز هاي علشان اعرف انه هذا الايميل انا بدي اعالجه ولا لا. بكل بساطه بعمل ليبل اسمه اي بي اكسبشن، اي بي انكمينج، هاي هي المهمه. اي فاتوره بتفوت علي من السبلاير من المزود بعطيها هذا الليبل اي بي انكمينج. وعندي اي بي matched، AB اللي هي account payable، المحاسبين بيعرفوها. AB needs review، AB process. هذول ليبلز ضفتهم. هلا انا بدي احكي له بكل بساطه اي ايميل بيجيك من هذا السبلايرز بدي تضيف لي عليه الليبل اللي اسمه AB incoming. بكل بساطه بروح بالجيميل على السيرش على الثلاث كبسات هذول، بعطيه الايميل تبع السبلاير، بهي الحاله انا عامل ايميل للتست، وبحكي له اذا في عنده اتاتشمنت، وبكبس على كبسه كرييت فلتر. اذا كبست على كرييت فلتر هون بحكي له ابلاي ا ليبل، تشوز ا ليبل اللي هي الاي بي انكمينج، اكونت بيبل انكمينج، وكرييت فلتر. هيك بصير اي ايميل بيجيني هون راح احط عليه الليبل اللي اسمها اي بي انكمينج. طبعا هذا حكي بقدر اعمله مانيوال برضه. هون بختار الايميلات اللي بدي اياها وبحكي له هون اعمل اي بي انكمينج وابلاي، بطبق عليها هذا الليبل زي ما احنا شايفين. خلينا نبعت ايميل بس نوريكم الفلتر هذا هو شغال. خلينا نعمل كومبوز، هذا هو الايميل تبع السبلاير تبعي، هنسميه له انفويس واعطيه رقمها واحكي له فور يور اكشن، وبدي اعمل اتاتش لهي الانفويس. اختار الايميل اللي بدي ابعت عليه واحكي له سند. هيك بعتها. هلا المفروض يصيروا 5. لاحظوا صاروا 5 وطبق عليه مباشره الفلتر اللي انا عملته، اعطاها اي بي انكمينج لانها من هذا السبلاير وفي جواتها اتاتشمنت. هلا مفروض كلود يمشي على هذول الانفويسز ويعمل عليهم عمليه الماتشنج. بنرجع لكلود. هلا بدنا نعطيه البرومبت اللي انا جهزته، يعني او كلود كود جهز لي الصراحه، بدي اعطيه البرومبت كله. هلا البرومبت هو عباره عن ام دي فايل، اذا بدكم اياه برفع لكم اياه على جيت هاب. خلينا افتح لكم اياه بصوره اكثر وضوحا. نفتحه هيك. هاي المهمه اللي انا بعطيها لكلود، بحكي له انت بتروح على الجيميل بتشوف الاي بي انكمينج، البي دي اف اتاتشمنت، في عندك فولدر اسمه بيرشيس اوردرز اللي شفناه، في فولدر عندك اسمه جودز ريسيتس، وهاي الاشياء اللي بدك تعملها والشروط اللي انت بدك اياها. اذا كان عندي اختلاف اكبر من 2% فلازم تنبهني عليه بالسعر، يعني مرات بكون في فروق عمله والى اخره. اذا كانت الكميات ما بتتوافق، اذا كانت التاكسس او الضرائب مش موجوده، اعمل اشياء معينه وقرر بناء عليها، يا بتوديها على الماتش يا بتوديها على الاكسبشن. وفي حاله الماتش والاكسبشن بتعمل تعديل على الجيميل مره ثانيه وبتخليه بروسيسد ماتشد اكسبشن جوا وين؟ جوا الجيميل. لاحظنا هاي هي القواعد اللي احنا حاطين له اياها. خلينا نجرب ونحكي له بسم الله رن. هذا هو كوورك على الفولدر تبعنا على الجيميل. لاحظنا هاي هي الادوات. هذا هو وكيل الذكاء الاصطناعي تبعنا مع الموديل ال LLM اللي هو اوبوس 5 من كلود. مرات الويندوز بطلع لك هاي، تكبس له الاو وبيبدا يشتغل. برجع لكم ان شاء الله بالنتيجه.
لاحظ هون كلود كايجنت شو بيعمل، بعطيك الخطوات اللي هو بده يسويها، بيحكي لك انا قرأت 5 انفويسز 3 ماتش، خلينا اكتب الاكسبشن، خلينا اعمل الليبلز اللي بالايميل، هلا خلينا نشوفهم الى اخره. مرات بالبدايه بيطلع لك انه allow، ليش؟ لانه احنا مختارين من هون المانيوال هاي. اذا انت متاكد انه هذا الوكيل اي اي ايجنت شغال كويس، ممكن تحط له هاي اوتوماتيكلي ابروف او سكيب اول ابروفلز يوافق لحاله. هاي بدك تعملها بطريقه حذره جدا. خلينا نحكي له allow for this task. لاحظوا هنا اعطاني انه هاي الانفويس فيها مشكله، حكى لي الكوانتيتي بيلد اكسيدز الكوانتيتي ريسيفد، زي ما احنا لاحظنا وشرحنا انه كان هو مطلوب 500 وبعت لنا 300 او العكس اللي هي موجوده هون 300 و500. حط لك ايميل انك ترد عليهم تحكي لهم هاي الانفويس شو وضعها، يعني جهز الايميل. صراحه خيالي. هلا هيك خلص، اعطاني سمري، طلعوا هون حكى لي انه 4 انفويسز كانت امورهم كويسه، والخامسه زي ما شفنا كانت امورها مش كويسه. نمشي هون على اليمين، كتب لي ليش. اعطاني هون برضو ملخص للموضوع. بالاولى كان كل شيء تمام، بالثانيه في اختلاف بالكلمات، بس هو عرف انه الكلمات متشابهه، بدل ما هي براكت كتب ستيلي براكت، فهو فهم انها نفس الشيء. وانا كاتب له بالقواعد انه اذا في اختلافات بالكلمات شويه مشي حالك. في حاله الانفويس الثالثه كان في اختلاف بالاسعار شويه، بس من ضمن النطاق اللي انا معطيه اللي هو 2% زي ما شفنا. فهون الاي اي ايجنت تبعي عمل مطابقه تامه ما بين المواد اللي هو استقبلها مع الفواتير، وهذا الحكي كله خزنه مفروض بالفولدر اللي شفناه. فخلينا نشوف الاكسبشنز. هي خزن الاكسبشن لاحظتوا، والحاله الماتش خزن الاربعه انفويسز فيها. في شغله لفتت نظري، خلينا نروح على الايميل وهذا مهم كتير. شوف الايميل، عمل له ليبلز بالاشياء الصحيحه، بروسيس اكسبشن بروسيس وماتشد، بس ما شال الانكمينج. هاي صراحه لازم يشيلها، فهي بدنا نعدلها في الايجنت. نحكي له بعد ما تعمل بالايميل انها صارت اكسبشن او ماتشد، شيل الليبل تبع الانكمينج عنها. هاي تعديل ما راح نعمله هلا، بس لاحظت هنا في كلمه درافت، وهي لازم الواحد يكون حذر كتير بالايجنتس تبعونه، وهذا هو السبب. هلا تشوفوا وش راح يعمل. لو رحنا على الدرافتس بلاقيه كاين مجهز الايميل بالعربي والانجليزي اللي ورانا اياه، وجاهز انه نبعته انه يا جماعه الخير في عندكم مشكله في الانفويس هاي، انه ما بعتوا لنا كل شيء زي ما احنا طالبينه. يعني خطير جدا انك تخليه يبعت الايميلات لحاله، دير بالك. طيب هيك خلصنا هون الايجنت. طب كيف هذا؟ يعني بدي اضلني كل مره احكي له يلا اشتغل يلا اشتغل؟ اكيد لا. ممكن بكل بساطه احكي له اعمل سكيدجول، بكبس هون سلاش سكيدجول. هلا مفروض تطلع هون، اذا ما بينت لك كلمه سكيدجول ممكن بكل بساطه بتيجي على السهم هاد وبتكبس سكيدجول، راح يحطه لحاله مباشره. نكبس انتر هون، بعطيك هون السكيدجول بدك اياه، مثلا كل يوم الصبح كذا، او بتكتب له اياه كتابه وبتختاره وبتمشي وبصير يطبقوا هذا الحكي يوميا. بروح على الجيميل وبيعمل هاي الحركات. بتمنى انه هاي الحلقه عجبتكم. عملنا اي اي ايجنت بيساعد بالسبلاي تشين سلاسل التزويد، يعمل ماتشنج موافقه ما بين البيرتشيس اوردرز والانفويسز الفواتير والوصولات الريسيت، ويطلع لك اذا في شيء مش مزبوط. لاحظنا برضو انه لازم نكون حذر جدا معاه، يعني حط لنا ايميل وجهزه، يعني كان ممكن يبعته يعمل مصيبه لو انه هذا مثال حقيقي، فلازم نكون حذر فيه. لكن هاي هي الفكرة بشكل عام، كيف انت تصنع AI agent عن طريق كلود. استخدمنا فيه كنموذج اوبس 5. بتمنى هاي الحلقة كانت مفيدة. بتمنى منكم الاشتراك في قناة ذكاء اصطناعي عربي والدعاء لأهلنا في كل مكان. بنشوفكم الحلقة الجاية ان شاء الله. يعطيكم العافية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.